بسم الله الرحمن الرحيم. الدكتور خالد شخير المطيري، دكتوراه في التربية، اختصاصي تربوي في المركز الوطني لتطوير التعليم، نائب رئيس الاتحاد الوطني لطلبة الكويت فرع الجامعة سابقا، أخوض انتخابات أمة 2012 عن الدائرة الخامسة. أخوض هذه الانتخابات حاملا شعار لكم الكلمة. لكم الكلمة في إصلاح المؤسسة التشريعية التي أساء لها البعض. لكم الكلمة في محاربة الفساد الذي استشرى في جميع مؤسسات الدولة. لكم الكلمة في تحقيق العدالة الاجتماعية التي تحقق المساواة بين جميع المواطنين. لكم الكلمة في الحفاظ على الوحدة الوطنية التي تعرضت للكثير من الضربات في الفترة الأخيرة وهي صمام الأمان لنا في الكويت. لكم الكلمة في تعزيز وتفعيل الحراك الشعبي الذي توج بالفترة الأخيرة في إسقاط الحكومة الفساد وإسقاط مجلس القبيضة. لذلك أنا أشكر كل الشباب الذين شاركوا في الحراك الشبابي الأخير، وأتمنى أن يستمر هذا الحراك الشبابي في الفترة القادمة حتى نصل بالكويت إلى بر الأمان.